فرحة زغلول أحمد خميس حكت المحكمة حضوريا بالسجن المؤبد والتمتع المصاريف الجنائية. فهاد الدنيا اللي كنعيشوا فيها كاينين وقائع اللي كتخلي الجلد يشوك والقلب كيحزن، وكل مره كنسمعوا بقصه جديده كنكتشفوا انها اكثر بشاعه من اللي قبل منها، وكنتيقنوا ان النفس البشريه بحر عميق ماشي ساهل تغوص فيه، ممكن تغرق اذا الانسان مشى بعيد على الفطره ونسى نور الهدايه. كاين بعض الجرائم حتى العقل ما كيتقبلهاش، ما عندهاش تفسير، ولكن للاسف راها واقع كاين وكنعيشوه وكنسمعوا به. قصتنا اليوم قصة جريمة حقيقية وقعت في دوار هادي تابع الإقليم الفيوم في مصر، سميتو طامية. الناس ديالو كانوا عايشين حياتهم عادية بلا ما يتصوروا أن وسطهم قصة غادي تهز البلاد كاملة من تحت رجليها. القصة بدات في 2019 وبقات خيوطها كيتشابكوا حتى وصلت ل 2022. القصة كتشبه الكابوس ولكنها كانت واقع في قلب دار عائلة باينة من برا بسيطة، ولكن من الداخل كان فيها شر ما يتصوروش العقل. عائلة كتكون من أب وأم وثلاثة البنيات. أب زغلول راجل في الخمسينات، وبنته الكبيرة فرحة شابة 19 عام. فرحة فحال أي بنت كتحلم دير دار وتبني حياتها مع راجل يحبها. كان المكتوب وجا عند فرحة عريس من أهل القرية، شاب باين عليه مناسب، خدام في واحدة من الدول العربية، عنده خدمة كتوفر ليه دخل مزيان يقدر يفتح بيت ويتحمل مسؤولية الزواج. تزوجوا وانتقلت فرحة تعيش مع راجلها في دار عائلته كيف كيديروا بزاف من عائلة المنطقة. قدر الرجل مع مرته بعد شهور، ومن بعد رجع لخدمته في الخارج. في البداية فرحة تقبلت الفكرة وبقات بوحدها وما عطاتش أي اعتراض، ولكن مع الوقت والأيام كدوس. البداية كانت زوينة ودافية، ولكن السخونية ما كدومش بزاف، وبدات فرحة كتحس انها ماشي عروسة، ما عاشتش الحياة الزوجية. بدا الحزن والضيق كيبان على وجهها، كتحس بالوحدة بالحقرة. خدامة في الدار كطيب كتغسل كتجمع. حياتها الزوجية ولات بلا معنى، لا حب لا حنان لا كلمة طيبة. زادت الخلافات بينها وبين رجلها اللي غايب، وكل ما كان كيتصل بها كانت فرحة كتعطيه اللوم والعتاب، كتشكيلي من وحدتها وحزنها وكتطالبه يرجع ليها ويحبس السفر ديالو. ولكن هو ما كانش مستعد ياخد قرار بحال هذا. ديما جوابه كان باللي خدمتي هي مصدر رزقي ورزق العائلة. من بعد ما يأست فرحة من إقناعه، مع الوقت الكبت كيتحول للغضب، والغضب كيولي قرار. ومنين شافت أن لا أمل جمعت قشاوشها ورجعت لدار باها. ولكن في هذا الرجوع كانت البداية الحقيقية الكارثة، كارثة ما عمر شي عقل بشري غادي يقدر يتقبلها. هذا الرجوع زاد من معاناتها، حيث كانت كتطمح لحياة مستقلة بعيدة عن المشاكل اللي كتوقع بين الوالدين ديالها، ولكن لقات الحال كما هو. الأب ديالها زغلول كان ديما معصب، كيرفع صوته، كيدير المشاكل مع الأم على أسباب بسيطة، وكأنه كيقلب على أي عذر باش يتخاصم. في واحد النهار فرحة جلسات مع بوها كتهضر معاه، كتلتمس منه يلقى شي حل للخلافات اللي شاعلة بينه وبين الأم ديالها. وفي وسط الهضرة الأب قال لها كلام ما كانش في بالها من قبل: بنتي كبرتي وفهمتي معنى الزواج، وانتي بلا شك غادي تفهمي اللي غادي نقول لك. ما غاديش نخبي عليك السر، انا باقي راجل وعندي حقوقي الشرعيه، والحمد لله صحتي مزيانه، ولكن ماماك كتمنعني من حقوقي، وهي كتشوف اننا كبرنا وجرفنا على هاد الامور. فرحه سكتات شويه كتفكر في اللي قال، ومني تكلمات خرجات كلام كان بحال الصاعقه، خلى باها ساكت ومشوش. قالت لي بالحرف: ما تديرش في بالك با، واللي ماما قصرات فيه ممكن انا نعوضه. الاب خرج من الغرفه وهو محتار، كيسول راسو واش فرحة كتقصد الكلام اللي قالت بصدق ولا كاين شي معنى آخر مخفي. من بعد يومين حاول الأب يقرب من بنته فرحة باش يجرب نواياها، وفجأة تصدم حيث فرحة ردات عليه بالمثل. ومن تلك اللحظة بداو القيم والأخلاق كتضيع، الشهوة المحرمة سيطرات عليهم، ونساو كيفاش أن الأعمال ديالهم قبيحة وخارجة على الفطرة والطبيعة الإنسانية. وقعوا في مستنقع من الرذيلة اللي كل نفس عندها ذرة إيمان كتشمئز منه. بقات العلاقة المحرمة سرية لمدة طويلة، حتى النهار اللي الأم ناضت من النعاس وخرجت من الغرفة اللي كتنعس فيها مع
مع بنياتها الصغار سمعت صوت خفيف جا من غرفة فرحة. شطنات، دخلها الفضول وبغات تعرف اشنو واقع وشنو طاري. ملي دخلات تفاجأت بالمشهد اللي ما كانش تتخيل. زغلول وفرحة وضع ما كاينش ليه الوصف. الام صرخات وانهارت من هول الصدمة وبشاعة المنظر. مني فاقت من الصدمة في الاول فكرت ان زغلول هو اللي جبر بنتهم، خصوصا حيث كانت خلافاتهم الزوجية كتدور على عدم تلبية رغباته. ولكن الكارثة كانت مني عرفت ان فرحة هي اللي كانت باغية ودخلت في هذه العلاقة المحرمة، حتى انها كانت فرحانة وكتقول لامها بكل وقاحة حيت انتي مقصرة من جهة با، انا كنعوض بلاصتك. وبهذه الطريقة نضمنوا باللي ما غاديش يحط عينه على شي واحدة اخرى ويمشي خيرنا لغيرنا. الام ما صدقاتش هادشي، وكيفاش الانحطاط والقذاره يوصلوا لهذه الدرجه، نساو الدين والاخلاق ولاو بحال الانعام اللي كتحكمهم الغرائز والشهوات دون ولا اي وازع ديني ولا عقلي. حاولت الأم تنصحهم وتردعهم، ولكن الفجور وصل لدرجة كبيرة والعلاقة ولات شبه علنية حتى في وضح النهار. مني هدداتهم باللي غتكشف السر وغتفضحهم قدام الناس. زغلول ضحك وبنبرة ساخرة، ما غاديش يصدقوك وغادي يقولوا عليك مجنونة. واش كاين شي واحد عاقل غيصدق باللي أنا على علاقة مع بنتي؟ بعد محاولات كثيرة من الأم توقف هذه الجريمة ولكن بدون جدوى، قررت في الأخير تخرج من ذاك البيت اللي ولا ملوث بالرذيلة. خدات البنية الصغار وسافرت القاهرة هاربة من ذاك المستنقع اللي غرق فيه كل من فرحة وزغلول. بدات خدامة باش تصرف على بنياتها، وكان أهم سبب للرحيل هو خوفها على البنات من زغلول اللي وصل الانحراف ديالو لهذا الحد ممكن يدير فيهم بحال ما دار في الأخت الكبيرة. حال زغلول وفرحة قالوا في ناس زمان إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. الحياة بين فرحة وزغلول بقت طبيعية قدام الناس، هو الأب وهي بنته، ولكن بيناتهم عايشين بحال مزوجين. مروا عامين على هاد الحالة حتى طرا اللي ما كانش في الحسبان، فالله يمهل ولا يهمل. جا العام 2022 وفرحة اكتشفت أنها حاملة. جرات عند بواها وقالت ليه بخوف شنو غادي نديرو دابا. زغلول رد عليها ببرودة وبلا رحمة، خاصك تطيحي هاد الحمل ودابا. ولكن الوقت فات على الإجهاض الآمن والحمل ولا حقيقة. بناء على ذلك اقترح زغلول تكمل فرحة الحمل ومن بعد الولادة يشوفوا شنو يديروا مع الطفل. في البداية فرحة كانت كتصرف عادية مع الجيران حيث الحمل ما كانش ظاهر، ولكن منين كبر بطنها وبدا الحمل واضح اختفت وما بقاش كتبان وبقات داخله للدار طول فترة الحمل. نهار الولادة زغلول خدا فرحة للعيادة الصحية، الممرضة استقبلتهم وخدات فرحة توجدها وسولات زغلول على الأب، قال ليها بلي مسافر وهو المسؤول عليها، كلام اللي ما خلى أي واحد يشك. فرحة ولدات ولد ذكر صحيح ومعافى. زغلول وفرحة سلموا الطفل وبعد المستلزمات الطبية خرجوا من العيادة والخوف حاكمهم بحال اللصوص مخبيين باش تا واحد ما يشوفهم. رجعوا للدار اللي كانت شاهدة على الجريمة ديالهم، جلسوا يفكروا كيفاش يتخلصوا من الرضيع. زغلول حمل الطفل وفي لحظة ضعف قال مع راسو واخيرا ولد ذكر، شحال وانا باغي ولدي يهز سميتي من بعد ما كانوا عندي البنات. ولكن كانت لحظة وسالات ورجع زغلول القبيح ببرودة، عطى الطفل الفرحة وقال لها تخلصي منه وبسرعة. فرحة كانت قاسية بلا رحمة وبلا شفقة، كتشبه لباها بقلب ميت ما فيش ذرة إيمان ولا إحساس. خنقات الطفل بيديها، طفل لا حول ليه ولا قوة، ما عندوش القدرة يدافع على راسه ولا يقول حتى كلمة، ما عندوش ذنب غير أنه ولد الأم ما تستحقش كلمة أم. الحيوانات وحنان على وليداتهم. دقائق معدودة ومات ومشى من هالدنيا اللي كانت قاسية معاه من أول لحظة. مات ما بين يدين مخلوقات من شر ما خلق واللي كيستحقوا أشد العقاب. باش يتأكدوا من موته فرحة دارت القفاز الطبي على عنق الطفل بكل قسوة، ومن بعد سلمته لبواها يكمل المخطط. زغلول دار حجر على خصر ديال الطفل وحطوه في كيس بلاستيكي كحل مع بقية المستلزمات الطبية اللي خدوها من العيادة. خرجوا من الدار كأنهم شياطين في الليل، مشاو حتى المصرف ديال الماء كيشوفوا يمين وشمال خايفين لا واحد من العباد يشوفهم، ونساو باللي رب العباد اللي ما كيسها ولا كينام مطلع على كل شيء. بسرعة زغلول رمى الكيس في الماء وتأكد أنه اغتص واختفى. رجعوا للدار وهما كيترعدوا بالخلعة. شو تندر 2022 من بعد أيام قليلة طفى الكيس الأسود على سطح الماء. بعد الناس انتبهوا للكيس طلعوه والصدمة جثة الطفل
رضيع. بلغوا الشرطة في الحين. الشرطة بدأت تحقيقات وسألت كل الوحدات الصحية في القرية والقرى المجاورة على آخر الولادات. بعد البحث والتحري وصلوا الفرحة وزغلول. النيابة العامة استدعتهم للتحقيق. بعد الضغط والاستجواب نهاروا واعترفوا بالجرم ديالهم، ولكن في الأول فرحة حاولت تبرأ نفسها وقالت أن باها اغتصبها وأنها اضطرت تقتل ولدها خوفا منه. ولكن شهود أمها وبناتها قواتات فرحة الروح عزيزة عند الله أكدوا أن فرحة كانت راضية وموافقة، والعلاقة المحرمة كانت بمحض إرادتها. تشريح الجثة كشف أن الطفل تخنق يدويا ومن بعد استعملوا القفاز، ولكن القصة ما سالاتش هنا. من بعد الفحص الحمض النووي DNA تبين أن الطفل ماشي ولد زغلول، والعجيب في الأمر أن زغلول من يعرف تجنن وصرخ بقى على صوته في المحكمة، وكان المشهد مؤلم وسخيف في نفس الوقت. هذا الأب اللي دار أسوأ الجرائم طار على الشرف ديالو اللي تلطخ بخيانة فرحة ليه مع واحد آخر اللي هو أب ديال الطفل، على أساس أن هذا الراجل كيفهم شنو معنات الشرف. القضية وصلت للحكم يوم 21 ماي 2023. بعد الاطلاع على الأدلة والاعترافات صدر الحكم بالسجن المؤبد لمدة 25 سنة على فرحة وزغلول بارتكاب جريمة القتل الطفل مع سبق الإصرار والترصد، بإضافة لجريمة زنا المحارم. أكدت المحكمة حضوريا بالسجن المؤبد والتزمته المصاريف الجنائية. وبهكذا تسدات هذه القضية اللي حملت في طياتها أبشع الجرائم: زنا المحارم، حمل سفاح، وقتل النفس بريئة. القضية كتقرف كل نفس سليمة كل ما تعمقنا في تفاصيلها. المجرم من الله كيستر عليه وكيطول في الستر، كيظن أن ما كاينش لا حساب ولا عقاب، فبدل ما يتوب على أفعاله ويرجع لسيدي ربي كيزيد يطغى أكثر وأكثر وكيتمادى في أفعاله حتى كيسيل الرصيد ديالو من الستر وكيتكشف أمره قدام العباد وكيخسر الدنيا والآخرة. ما علينا إلا نقولوا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وهنا كتسالي قصتنا اليوم. الحصول ربي يحفظنا ويحفظكم من شرور الأنفس وسيئات الأعمال. خليني نعرف رأيك، أشنو بالك في هذه القضية؟ خليك هنا ودير أبوني، ركب معنا في كل قضية. أنا لاراكي وهذه قناتي. مرحبا بك في العصابة، وإن شاء الله اللي جاي أحلى وأحلى. مع السلامة، باي باي.